السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احوال جيده. ولقاكم هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله في تمام الصحه والعافيه. اليوم غنتقاسم معكم هذه الوصفه طبيعيه، السعال هكا والطرد البلغم اللي تيكون عندنا في الصدر. فهي فعاله بالنسبه للكبار والصغار، انتيبيوتيك طبيعي. غتجربوا ان شاء الله وغادي تلقاو عليه النتيجه، لان فعلا النتيجه ديالو رائعه وشي حاجه اللي طبيعيه. وكاع اللي عطيتو هاد الوصفه يعني كتنجح معاه وكيشكرني عليها. وهي وصفه معتمده عندي من سنين، هي باش كبرت بنياتي. فهاد الوصفه هذه غنحتاج فيها ان شاء الله هاد اللفت، اللي كيكون هكا، هذا اللي فيه الموف او لا هاد الطويل. كيبقى لكم الاختيار حسب المتوفر. فانا غنديرهم معكم بجوج باش تشوفوا الوصفه ان شاء الله، بالطرق بجوج. فإلا خدينا هاد اللفتة الموف تنغسلوها مزيان من على برا، وتنخويو هاد اللب اللي كيكون في الداخل. تنحاولوا اننا نخويوه او نفرغوه بالاستعانه بملعقه او لا هكا بهاد السكين الاقتصادي. كنحاول انني نفرغ هذاك الوسط حتى كنحصل على واحد الحفره. بالنسبه لهذيك الحفره نعمروها يا اما بالسكر حبيبات او السكر الثقيل، او لا كنعمروها بالعسل. فإلا كان العسل من الافضل، كتكون شي حاجه اللي هي صحيه اكثر وطبيعيه اكثر. ملي كنخويها حتى كنحصل على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معايا، يعني كنحاول انني ندير واحد الحفره باش هكا الا درت داك السكر او العسل، يعطيني واحد الكميه ديال السيرو اللي غادي تبقى عندي على الاقل واحد يومين او 3 ايام. فهنا بعد ما كنفرغ الوسط، كناخذ هذا اللب هذا كيف شفتوا معايا. كنحاول انني نقطعو قطع صغيره او ندوزو في الحكاكه. وتا هو كندير عليه السكر او العسل. ونفس الطريقه كنديرها لهاد اللفت اللي كيكون طويل. بالنسبه لهذا كنجرو كامل، يعني كنحاول انني نتخلص من هذاك القشور اللي كيكون على برا، وكندوزو في الحكاكه. صافي كندوزو كامل في الحكاكه. وهذا اللي فرغت من هذا اللفت الموف كنقطعوه هكا قطع صغيره باش كنزيد نستفد من هذيك العصاره ديالو كامله. كنفتتو هكا قطع صغيره، او الا كانوا قطع كبار حتى هما كندوزهم في الحكاكه. صافي. بالنسبه لهذيك اللفته البيضاء فانا غير وريتكم الطريقه. الا ما كانش عندكم هذا اللفت الموف كديروا هذا اللفت الطويل الابيض، ندوزو في الحكاكه حتى كنحكو كامل وكنحصل على داك البشر ديال اللفت. نفس الطريقه غادي ندير ليه العسل او السكر. هنا بعد ما حكيت هذيك اللفته غادي نزيدها على هاد اللب اللي فرغت من هاد اللفته الكبيره الموف. فكيف قلت لكم، كديروا يا اما اللفت الموف، كتفرغوا الداخل ديالو وكتعمروه بالعسل او السكر، او لا كديروا داك اللفت الطويل مباشره كتحكوه وكديروا هاد الطريقه هذه. يا اما كديروا السكر يا اما كديروا العسل. فكيبقى دائما العسل من الافضل، شي حاجه اللي كتكون طبيعيه كتكون احسن. صافي تنحرك هاد الخليط ديالي شويه وتنغطيه. بالنسبه لهاد العمليه اللي درناها في الصباح تيوجد لينا في الليل، والا درناها في الليل تيوجد لينا في الصباح. ضروري يبقى مده باش هكا كيطلق هذا الليفي ديالو او المنافع ديالو. فهنا عندي العسل ديال النحل، كيف كتشوفوا معايا العسل بالاعشاب، وعندي هذا العسل بالليمون. بالنسبه لي انا غنستعمل هذا ديال الليمون، حيت هاد الوصفه هذه الا كنتو غادي تعطيوها للدراري الصغار، اللي كيكونوا صغار هكا اقل من سنه او لا سنه، فمن الافضل تعطوهم عسل ليمون. وإلا كانوا وليدات كبار فماشي مشكل كديروا العسل بالاعشاب. فهنا غادي ندير كميه ديال هاد العسل الابيض او العسل بالليمون. صافي. وغادي نخلي هاد اللفت جانبا. غنخليه حتى الغد لي ان شاء الله، وغادي تشوفوا معايا راه غادي تحصلوا على واحد السيرو سائل، ما غاديش يبقى ثقيل لان اللفت غادي يطلق الماء. وبالنسبه للخليط اللي درت فيه السكر راه حتى هو كنخليه حتى الغد ليه وتنصفيه، وكنحصل على هكا واحد السيرو ديال اللفت.
كيولي حتى هو على شكل سيرو، وكنصفيه بطبيعة الحال. صافي هذا هو الشكل ديال يعني الوصفتين بجوج. بالنسبة لهذه راه كنغطيها بداك الطريبيج ديالها وتنخليها حتى الغد لي، وغتشوفوا معايا ان شاء الله الشكل ديالها كيفاش غادي يولي. وبالنسبة لهذا راه كنغطيه كيف كتشوفوا معايا، وكنخليه آآ ليلة كاملة. أنا درته هنايا في الليل، وغتشوفوا معايا إن شاء الله في الصباح الشكل ديالهم كيفاش غيوليو. دابا في الصباح هنا حصلت على السيرو كيف كتشوفوا، راه داك السكر كلّه داب. إلا كان السكر حبيبات أو السكر بودرة اللي بغيتو كديروه، فكيولي على شكل سيرو. وبالنسبة لهذا حتى هو راه كنلقاه داك العسل ولا على يعني سائل، كيولي على شكل سيرو كيف كتشوفوا معايا، كيولي سائل. وسبحان الله كيبداو المسام ديال هذيك اللفتة كيطلقوا داك السائل، وكنلقاو ديك العصارة أيضا في الأسفل. يعني هنا كنلقاو العصارة، حتى هاد العصارة راه كتشربوها راه زوينة، يعني هذاك ما طبيعي ديال اللفت. علاش قلت لكم ضروري اللفت ديالكم تغسلوها مزيان باش حتى ديك العصارة اللي كتهبط كتبقى نقية وكنقدروا أننا نتناولوها. صافي هنا غناخد هاد الخليط ديال اللفت، غادي نصفيه. كنصفيوه في واحد هكا واحد العلبة زجاجية من الأفضل تكون محكمة الإغلاق. تنصفي فيها هاد الخليط كامل باش نحصلوا على داك السيرو، وهو اللي تنعطيو للوليدات ديالنا. هنا بعد ما غادي نعصر السيرو ديالي، صافي غادي نحتفظ به في هاد العلبة. وبالنسبة لهاد الخليط هذا راه كتناولوه كيجي لذيذ، كيجي فيه السكر وكيجي لذيذ. يعني اللي بغات تعطيه هكا للوليدات وتاكلو راه حتى هو كيجي زوين، واللي ما بغاتش راه صافي كتخلص منه وكتاخد غير هذيك العصارة. فكانوا هادو هما الوصفتين بجوج اللي ديال هذا ديال اللفت اللي طبيعي. فبالنسبة للطريقة ديال هاد السيرو، بالنسبة لي أنا كنعطيه للوليدات أولا حتى الكبار في الصباح على الريق. واحد المعلقة في الصباح على الريق، ومعلقة قبل النوم، وممكن تعطيوهم حتى في الغدا، لأن شي حاجة طبيعية ما تخافوش منها. وإلا كان الصدر ديالهم عامر راه كيبدا داكشي كيخرج سبحان الله على شكل قيء، يعني كيتقيا وكيخرج هذاك المخاط. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتشاركوه حتى نتوما مع الاهل والاصدقاء. وهاد الوصفه راه فعاله وطبيعيه، وان شاء الله الا جربتوها راه غتولي معتمده عندكم. وبالنسبه لي انا كنوجدها وكنعطيها كوقايه وكعلاج، يعني حتى كوقايه، ماشي ضروري ان الوليدات حتى يتصابوا بالسعال، فكنعطيها لهم كتبقى الوقايه خير من العلاج. فشكرا على المتابعه، والى فيديو